حسبي الله ونعم الوكيل. ابو البيش حبيب قلبي انت وعيوني وقلبي وتاج راسي، بس قسما بالله داخلي منك، لك صار لك ملففني الامارات 7 لفات، لك صار لك محطتني 40 لتر بنزين. اخي الله يرضى عليك، هي امانه ما لها لعبه، لو حواله شخصية معلم كنت حولتها من وين ما كان، ما عندي مشكلة، بس معلم حرام تخسر فرق الدولار، مالك شايف لبنان شو عم يصير فيها؟ يا حرق اخت الامانة اللي صرعت راسي فيها مشان 20 صرافه فتلنا عليهم، بدك تنبحت مثل اباوي. يا رجل ضاع نهاري، لك ضاع نهاري كله على هالامانه هي. طيب والحل؟ لسه في الانصاري وفي الغرير وفي الفردان وفي الله ال Western Union، Western Union ايه هذا هو. ايه معلم بدنا نشوف معلم شو الاسعار الصرف، بعدها بنتصرف وبنقرر. على فكرة ابو البيش هذول اللي ذكرتهم هلا اخر شيء لسه ما رحنا عليهم. يعني هلا انت جاي تنشفه للبحر؟ لا حبيبي، في عندك ال DHL والارامكس، وفي عندك شركات الشحن اللي بالصناعيه، شو رايك؟ هدول بيشحنوا اغراض ما بيحولوا تحويل. يا حبيبي بنسالهم ما لنا خسرانين شيء، بعدين هي امانه والامانة صعبة، حملوها لجبال ما قدرت تحملها، الله يرضى عليك لا تستفزني. يا سيدي امرك، لنشوف شو اخرتها معك. عامل لي فيها المعلم عمر وماسك لي هالامانه وماشي، لك نفسي اعرف قد ايه بدك تحول بس. شو؟ عطوك 1000 درهم؟ لك معلم من شان الله، سعر الدولار بالامارات لك من 50 سنة ما تغير، 3.66 3.67، لك مالك بالشام حتى ينزل ويطلع، من شان الله حولها حولها هالامانة وخلصنا بقى. والله احترت بيني وبينها، خلص ما لنا غير ابو سطيف سودا. لك شو بدك بابو سطيف هلا انت؟ لك هذا صاحبك ما قلت لي بيحول من برا لبرا. حبيبي قلت لك عليه قبل ما نفتل ال 40 صراف، لك ليش فتلتني عليهم اذا بدك ترجع لعند ابو سطيف؟ بعدين ببالي بدك تحول بشكل قانوني. بيني وبينك اذا الفرق محرز بدنا نخاطر، ما عندي غير هذا الحل. الله يلعن اخت هالامانه وساعة اللي عرفتها. يا رب شرف. ايه يا ابو البيش، اعطيني المصاري خليني اقوم حولهم وهلا بجيب لك وصل فيهم على السريع. يعني خلص معلم اعتمدنا الامان بالله، الله يكرمك. لك حاجة تنقي خرب بيتك شو نقاء وقليل فهم، لك قسما بالله مو طبيعي، لك ضوعت لي نهاري كله، بعدين المكسب معك، قال لك بنفس سعر الصرف بس بدون رسوم تحويل، لك شو بدك لو اجينا لهون من الاول؟ يا اخي انت دائما بتضوج علي يا ابن الحلال، ما بيقول لك الواحد بيتعلم من كيسه، اصبر ها حمشي وصلوا هدول اماني اماني، الله يجبرك الله يجبرك. لك شو الله يجبرني؟ لك قلنا لك بدون رسوم تحويل، اعطيني المبلغ شو بدي بهدول؟ معلم هذا المبلغ no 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 110 دراهم؟ لك ايه ايه فتك في قصة كمان، حاسب حساب انه نحن نبعته نحن بطريقة غير قانونية. معلم جايب زبدية، غطاها الزبدية مع ابن خالتي بلبنان، بتنبه كثير منيح على ابو سطيف ما يعطيه ال 110 دراهم ليطبع الغطا، متى ما طبع الغطا يخبرنا، خلاص تم الله يعطيك العافية، تفضل معلم. 110 دراهم وزبدية وأمانة وبيروت ومعلم عمر، وصار لك من الصبح عم تفتلني وضيعت لي نهاري و40 لتر بنزين 110 دراهم. لك ايه والله لا عن ابو الليالي الصالحية اللي بتأثر فيها. إيه تعال هون يا.